انا دايما بحب لما بتكلم عن موديل يعني بعمل له عمليه تشريح كده بشكل يعني ايه. بحب اعمل له عمليه تشريح كده لكل ما يخص الموديل ده من اعدادات والفيتشرز بتاعته وكل اللي انا كيوزر اقدر استفيده من الموديل ده. فده اللي انا هعمله معاكم النهارده في البدايه، وبعد كده هنبدا ندخل على اليوز كيسز، لان عمليه التشريح دي بترتب لي دماغي لما اجي اتعامل مع الموديل ده، ايه الحاجات اللي جواه اللي تقدر تفيدني انا واقدر اوظفها في شغلي او استخداماتي اليوميه. فخليني ابدا كده من الاعدادات. طبعا اعدادات كلود بجيبها من تحت من هنا، من عند الاسم اليوزر نيم بتاعي هنا. بدخل على settings، دي الواجهه بتاعه الاعدادات. هنا طبعا اسم المستخدم والمعلومات بتاعه البروفايل، وهنا مثلا في عندي في النوتيفيكيشنز اللي انا عايز افعلها، وحجم الخط المستخدم، والثيم العام. بعد كده بدخل على الاكونت بتاعي والاكتف سيشنز، بقى الهيستوري بتاع الاكتف سيشنز. الاكونت بتاعي ده مفتوح فين بالظبط؟ هلاقي هنا مفتوح على كروم، سفاري، على الديسكتوب الابلكيشن مفتوح على الاي او اس اللي هو الايفون، مفتوح على ايدج اللي هو المتصفح بتاعي التاني. لو عايز اعمل ديليت للاكونت بعمله من هنا. وطبعا هنا الاورجنايزيشن اي دي بتاعتي. الاورجنايزيشن اي دي هي عباره عن رقم بيديهوني كلود مع الاكونت بتاعي. الاكونت او الرقم ده انا بستخدمه لما اكون احيانا بعض المواقع او التولز اللي باجي اعمل بيها اوتوميشن، لما باجي اربطها بكلود بيطلب مني الاورجنايزيشن اي دي ده، فبجيبه من هنا من الاعدادات بتاعتي في الاكونت. بنتقل بعد كده للبرايفسي، وهنا طبعا حاجات مهمه جدا. اول حاجه ان انا بفعل هنا اللي هو اللوكيشن ميتا داتا دي. انا عايز كلود يعرف الداتا بتاعتي بتاعت اللوكيشن بتاعي ويستخدمها في ربطها بالمحادثات بتاعتي لما يجي اساله عن حاجه معينه. خصوصا مثلا لو انا بتكلم عن حاجه زي الماركتنج مثلا، بما ان هو الموضوع الرئيسي او الثيم الرئيسي لمحاضرتنا النهارده، لما اجي اتكلم معاه عايز اعمل بلان معينه لماركتنج، الداتا بتاعتي اللي هي بتاعت السيتي والريجن او المنطقه اللي انا فيها، لما تكون ريليتد او مفتوحه له او متاح لي ان هو يعرفها، بيخلي الكونتنت اللي جاي لي ريليتد للبلد اللي انا بتكلم عنها. فدي نقطه مهمه ان انا اعرفها، بفعلها او بقفلها على حسب الاختيار بتاعي. عندي هنا طبعا الاكسبورت داتا. لو انا عاوز بقى اخد الداتا بتاعتي، التاريخ او الهيستوري بتاعي اللي على كلود، احتفظ بيه على الجهاز بتاعي. لو انا هفتح اكونت جديد او هقفل الاكونت ده ومحتاج ان الداتا بتاعتي تكون عندي، بضغط على اكسبورت داتا، بتظهر لي الرساله دي وبيقول لي انت محتاج بقى الداتا بتاعتك بتاع الجميع كلها، ولا بتاعت اخر 30 يوم، اخر 90 يوم. بنختار المده اللي انا عايزها، وممكن اعمل كاستمايزيشن لحاجه معينه هنا، وبحدد ايه نوع الداتا اللي انا محتاجها، conversations، الداتا بتاعت اليوزرز والبروجكتس، وبضغط على كلمه اكسبورت. المفروض ان هو بيبعت لي ايميل في لينك بحمل منه الداتا بتاعتي اللي انا هستخدمها. بعد كده عندي حاجه اسمها شيرد تشاتس. شيرد تشاتس دي الشاتس اللي انا بشيرها مع حد تاني، من خلال ان انا لما بكون فاتح تشات معينه وعاوز اعمل مثلا هنا زي دي تشات مثلا، فهنا عندي هنا شير تشات، دي باخد اللينك بتاع الشات وبعمله وببعته لحد يستخدمها معايا او يكمل في نفس المحادثه. طبعا هنا الميموري بريفرنسز، لما بضغط على كلمه مانج بيوديني هنا، كنا هنجي لها دلوقتي، اللي هي الكابابيلتيز دي، بيوديني على الميموري دايركت. ودي حاجه لسه اضيفت لكلود من حوالي 10 ايام او اسبوعين، وكانت متاحه فقط في الاكونتات المدفوعه. دلوقتي وصلت الحمد لله للاكونتس المجانيه. تقدر دلوقتي تفعل خاصيه الميموري زي تشات جي بي تي بالظبط، بيعمل الريليشن بين الحاجات اللي انت بتكلمه فيها الجديده والهيستوري بتاعك معاه، بيجيب من الشات بتاعتك فبيفهمك بشكل افضل، ويعمل كاستمايزيشن للردود بتاعته معاك بشكل افضل. بيقول لي هنا طبعا ان هو ممكن افتح اللي هي سيرش اند ريفرنس شاتس، ان انا اسمح له ان هو يربط الشاتس والبحث اللي انا بعمله مع كلود بالميموري،
وكمان generate memory from chat history، ان هو يحدث الميموري دي من الشات هيستوري. في عندي حاجه كمان اضيفت الناس مهتمه بيها اليومين اللي فاتوا كتير، اللي هي فكره ازاي انقل الهيستوري بتاعي من جيميناي او من تشات جي بي تي عشان انقل لكلود، بما ان في توجه كبير ان كلود بقى ضعيف الفتره الاخيره. كلود بقى عليه حمله مقاطعه عالميا دلوقتي بسبب ان هو ادى التقنيات بتاعته للجهات العسكريه الامريكيه تشتغل بيها بلا حدود في الجانب العسكري والحاجات اللي هي ليها علاقه بالحروب وغيره. فعليه حمله مقاطعه عالميه دلوقتي. فكلود نزلت لنا حاجه اسمها import memory from any AI providers. فبضغط على كلمه start import، بيديني هنا البرومبت ده. انا باخد البرومبت ده كوبي وبروح مثلا افتح تشات جي بي تي وبحط له البرومبت ده في كل التفاصيل اللي تخليه يطلع لي كل حاجه موجوده في الميموري بتاعته. بدأ هنا اهو يجيب لي يجمع لي الميموري. تمام. الاكونت ده يعني يعتبر جديد ما بستخدموش كتير. هاخد بقى انا الكلام ده كوبي لما يخلص، هو لسه بيكمل. اوكي، اخدت الكلام ده كوبي من هنا وبروح على طول هنا على الجزء ده وبعمل بيست. اوكي، وبعدين بقول له add to memory. اوكي، لما باجي بعد كده المفروض ان انا ضفت الميموري بتاعتي اللي كانت على الشات جي بي تي، فاصبح دلوقتي كلود بيتعامل معايا بنفس العقليه اللي كان بيتعامل بيها شات جي بي تي. طبعا هنا تول اكسس مود دي خليني الاول ارجع فوق للجزئيه بتاعت البرايفسي نكملها الاول وبعدين نرجع للكابابيلتيز بعدين. انا كده خلصت الجزئيه بتاعت الميموري بريفرنسز واللوكيشن. والاخر نقطه في البرايفسي، ودي اللي انا بحب اقفلها في اي موديل متاحه فيه، اللي هي هيلب امبروف كلود. انا مش عايز كلود ياخد المحادثات بتاعتي وكل الشغل بتاعي ويستخدمه في التدريب للنموذج، فانا بقفل الخاصيه دي تماما حفاظا على بياناتي من استخدامها في التدريب. طبعا البيلنج هنا اللي هو خاصيه الدفع، انا مشترك عن طريق الابلكيشن بتاع الايفون، فاقدر اروح هناك اتحكم من الابلكيشن في الغاء بقى اللي هو الاشتراك بتاعي، او ان انا ازود اعمل ابجريد او تفهم. طيب هنا اليوسج، الصفحه دي بتبين لي انت استخدمت قد ايه من الكوتا بتاعتك في الاستخدام الاسبوعي او اليومي بتاعك في كلود. انا هنا مثلا بيقول لي انت استخدمت النهارده 4% وهتتجدد الكارنت سيشن هتتجدد بعد ساعتين و44 دقيقه. وبالنسبه للاستخدام الاسبوعي انت عندك 2% وهتتجدد يوم الاثنين الساعه 12 او الساعه 1 صباحا. اوكي، طيب لو انت عاوز تفتح حاجه اسمها اكسترا يوسج، الاكسترا يوسج دي لو انت خلصت الليميت بتاعك وبتفتحها هنا، اللي هو بيحاسبك بعد كده يعني بناء على الاستخدام الزياده بير توكن مثلا. يعني يقول لك مثلا انت ايه، تقدر تضغط على ليرن مور هنا وتشوف هيحاسبك مثلا على كل مثلا 10000 توكن او 100000 توكن زياده هتستخدمها بالظبط ازاي. ننتقل بعد كده للكابابيلتيز. الكابابيلتيز دي ننزل تحت كده، احنا اتكلمنا عن الجزء بتاع الميموري فوق بالتفصيل. التول اكسس هنا اللي احنا بنسميها اللي هو ازاي اخلي كلود اللي هو يربط نفسه بادوات اخرى بشكل بقى يعني تلقائي، ولا اون ديماند، ان هو انا بطلب الاتصال باداه معينه، ولا تكون always available يعني من البدايه كده تكون متاحه في الشات. فطبعا دي بتبقى حاجه حسب التفضيلات الشخصيه في العمل، وهنشوف يعني ايه كونكتورز ويعني ايه تولز ويعني ايه ارتيفاكتس ويعني ايه ستايلز وكمان السكيلز. كل دي حاجات موجوده نقدر نسميها داخله ضمن الايه التولز بتاعت كلود. الفيجوالز، يعني ايه فيجوالز؟ هنا مش مقصود بيها صور لان كلود ما بيعملش صور، المقصود بيها هنا الانفوجرافز والحاجات اللي بيعملها كلود
كتصميم ويب ابس والحاجات الخاصه ب الارتيفاكتس والكلام اللي احنا هنشوفه بعد شويه. فدي انا المفروض هنا الارتيفاكتس مفعله بشكل تلقائي. عندي الاي اي باورد ارتيفاكتس، انت عايز الاي اي الارتيفاكتس دي تكون فيها اي اي، تبقى اي اي انيبل، فبفعلها لانها هي بتحتاج ان انا اعمل او بتستعين بالاي بي اي بتاع كلود لما باجي ابنيها. عندي هنا الكود اكسكيوشن اند فايل كرييشن، ان انا بسمح لكلود ان هو ينفذ او يشغل الكود اللي هو بيكتبه لما اكون بكتب كود، وكمان ان هو يعمل ملفات. وهنشوف دلوقتي كلود عنده القدره ان هو يعمل ملفات وورد ويعمل ملفات اكسل بمهاره عاليه جدا. طبعا هنا allow network egress، دي حاجه ان انا ايه، بخلي كلود يروح للانترنت، ولما يحتاج اي باكج معينه خاصه بالكودينج، الناس المبرمجين والديفلوبرز يفهموا دي بشكل تفصيلي اكتر، ان هو لما بيحتاج مكتبه برمجيه معينه، لو انا فتحت دي هيروح يجيبها ويعمل لها انستوليشن بشكل تلقائي. السكيلز، ودي نقدر نشبهها بالكاستم جي بي تي اللي موجود في تشات جي بي تي. الناس اللي بتستخدم تشات جي بي تي وعندها خبره فيه عارفين قوي ان في حاجه اسمها خلينا افتح هنا واوريها لكم، اللي هو الكاستم جي بي تيز او الجي بي تيز، اللي هي نقدر نسميه نموذج مصغر من تشات جي بي تي مصمم للقيام بمهمه معينه. زي المجموعه دي مثلا عندي هنا ايلتس رايتنج ايفالويتر، ده كاستم جي بي تي تم تدريبه وتصميمه ان هو يستخدم في تقييم الرايتنج للناس اللي بتمتحن ايلتس او بتتدرب على الايلتس. اوكي، ده مثلا كاستم جي بي تي مدرب ان هو لما تيجي تاخد رايه في موضوع بيدي لك الحقيقه مجرده بدون تجميل، ويمكن كمان بشكل فيه صراحه يعني مبالغ فيها. فهنا اقدر ابني حاجه شبيهه بيها اسمها السكيلز، ودي موجوده في القسم اللي هنا اللي اسمه كاستمايز وهنروح له دلوقتي. الكونكتورز اللي كنت لسه بتكلم عنها من شويه هي مجموعه من الابلكيشنز بقدر اربط شات جي بي تي، بقدر اربط كلود بيها عشان يقدر يقوم بمهام معينه، زي ان انا اخلي كلود يبني برزنتيشن عن طريق استخدام جاما، او ان هو يروح يبحث في الايميل بتاعي ويلخص لي الايميلات بتاعتي ويكتب لي رد على ايميل معين، ان اقدر اخليه يتابع لي جوجل كالندر ويشوف لي الايفنتس والميتنجز والحاجات اللي عندي اللي انا مرتبها في جوجل كالندر، او ان هو يروح يبحث في جوجل درايف ويجيب منه ملفات ويفحص لي الملفات اللي فيه ويعرف لي مثلا لو انا عملت ابديتس على ملفات هناك، وهكذا بقى الحاجات دي كلها. في عندي حاجه اسمها اد كاستم كونكتور، ودي احنا يعني حاجه ادفانسد شويه بنقدر نجيبها من حاجه اسمها الام سي بي، ونحط مثلا ممكن نجيبها نحط اللينك بتاعها هنا ونضيفها ككاستم تولز او كاستم كونكتورز. طيب كلود كود ده وده خاص بالمبرمجين، ده زي هنتكلم بعد شويه على الابلكيشن بتاعه اللي هنا، لكن هو موجود في حاجه اسمها التيرمينال، ودي حاجه واجهه خاصه بالمبرمجين ملناش علاقه بيها النهارده، مش هنتكلم فيها ولا هصدعكم بيها. كلود كو وورك، وده نقدر نقول احد اشكال الاوتوميشن اللي بتخلي كلود يتحكم في الكمبيوتر بتاعي، وبرضه هناخد امثله دلوقتي وازاي احنا كماركتيرز نقدر نستفيد من كلود كو وورك ده في الاستخدامات المختلفه بتاعته. طبعا هنا عندي بقى الديسكتوب اب اللي هو الابلكيشن بتاع الديسكتوب اللي انا شغال عليه بقى لي وقت ده من بدايه السيشن. ايه الاعدادات بتاعته اللي انا ممكن اتحكم فيها؟ عايزه اول ما افتح الكمبيوتر يشتغل اوتوماتيك، لو انا بعمل تيرن اوف وبعمل بعد كده ستارت الكمبيوتر بتاعي هل يشتغل بشكل تلقائي؟ لو انا عايز افعل خاصيه الكويك اكسس شورت كات اللي هو زي هنا مثلا تاب اوبشن توايس، لو انا ضغطت عندي على كلمه اوبشن اللي هي كنترول في الويندوز، لو ضغطت عليها مرتين بيروح ظاهر لي النافذه اللي تحت دي على طول، بسال كلود مباشره من هنا او بطلب منه الحاجه اللي انا عايز يعملها مباشره. عندي هنا الفويس شورت كات، لو انا عاوز اعمل شورت كات بحيث ان انا اكلم كلود مباشره مجرد ما افعل الشورت كات دي. شرحنا الجزء بتاع الجنرال وبعدين اكستنشنز. هنا ايه الحاجات اللي انا ممكن يعني اضيفها كاكستنشنز للكلود، ودي زي ما قلنا موجوده في الكونكتورز.
وعندي هنا الاكستنشنز اللي هي عندي في حاجه اسمها، لو ضغطت على كلمه براوز اكستنشنز هنا بيجيب لي بقى دي حاجات كلها كونكتورز اقدر اضيفها عشان استخدمها وانا مع كلود. دي كلها كل واحد طبعا بيختار الحاجات اللي تناسب استخدامه. زي هنا مثلا فايل سيستم دي بتسمح لكلود ان هو يقرا الملفات اللي على الجهاز ويتعامل معاها، وممكن يعمل لي ملفات كمان، وهنشوف الكلام ده كمان في كوورك بعد شويه. طيب الجانب بتاع الديفلوبر ده مش هدخل فيه كتير لانه له علاقه بالام سي بيز واستخداماتها، ودي قصه طويله وبعيده شويه، يعني فنيه اكتر منها قصه مستخدم عادي. طيب اروح بقى بعد كده طبعا للجانب اللي هنا. خليني افتح بس نيو تشات. عندي هنا طبعا واجهه الاستخدام. لما بضغط على كلمه بلس هنا بقى التولز المختلفه اللي انا بستخدمها. بيسمح لي ان انا ارفع الملفات والصور من هنا. البروجكتس لو انا عايز ابدا مشروع جديد من هنا، البروجكتس دي هلاقي هنا على الجنب هنا في حاجه اسمها بروجكتس. البروجكتس دي زي فولدرز انا بعمل لها كرييشن عشان انظم فيها شغلي. انا عندي كامبين للشركه سين، هعمل لها فولدر لوحدها عشان ما يدخلش الشغل مع باقي الشات. فلما بعمل هنا نيو بروجكت وادي له اسم مثلا، فاقول مثلا خلينا اقول IMFN دي، الاسم المتعب ده، واقول له كرييت بروجكت. هنا بقى ممكن احط اي وصف للبروجكت، تمام، وبعدين اعمل كرييت بروجكت. هلاقي هنا جوه البروجكت في عندي حاجه اسمها ميموري، تمام، ودي خاصه بيا انا، بيقول لي اونلي يو. طيب اللي هي ايه؟ بيقول لي project memory will show here after few chats. يعني ايه؟ يعني كل ما انا بتكلم جوه البروجكت هو بيعمل هنا ميموري عشان يهيئ نفسه ويهيئ عقليه البروجكت ده اللي انا سميته IMFND للشغل بتاع البروجكت ده بس. دي خاصيه ممتازه جدا جدا ومريحه في الشغل وبتنظم الدنيا بشكل كبير جدا. طيب الانستراكشنز دي بقى حاجه انا بكتبها. انا عاوز كلود يتعامل معايا جوه البروجكت بناء على ايه؟ على التعليمات اللي انا هحطها هنا. والله انا بعمل كامبين لاي ام اف ان دي، فالكامبين دي مواصفاتها 1 2 3، وخد بالك انا عندي بادجت كذا، والناس دي عايزه كذا، والهويه بتاعت الشركه كذا. كل اليوز كيس بحطها هنا كانستراكشنز، حتى الفويس تون اللي انا عاوزه يتعامل بيها معايا جوه البروجكت بكتبها له في الانستراكشنز. في الفايلز هنا برفع له كل الملفات اللي انا عاوزه يلتزم بالنولج اللي فيها، تكون ريفرنس ليه، ده المرجع اللي انت هتشتغل من خلاله. بعمل ابلود وبحط كل الملفات. هو هنا بيقبل PDFs ودوكيومنتس او اي تكست تو ريفرنس تو ذس او ان ذس بروجكت. اوكي، دي خاصيه البروجكتس اللي ممكن زي ما قلت لحضراتكم انظم بيها شغلي. بقى الشغل بقى بقسمه انا كماركتير، بقسمه كامبينز، بقسمه على حسب العميل، مثلا هسميه باسم العميل، وات ايفر بقى كل واحد بيعملها بالطريقه اللي تناسبه. طيب البروجكت ده ممكن اعمل له ديليت من هنا خالص، ممكن احطه في الارشيف، اعمل له اركايف، وممكن اضيفه للفيفوريتس هنا ستار. ليه؟ هنا بقى ايه؟ بقى متاح عندي هنا في حاجه اسمها ستارت او المفضله بالنسبه لي، الشاتس المفضل. بعد كده عندي خاصيه البروجكتس، عندي هنا الارتيفاكتس. ايه الارتيفاكتس دي؟ الناس اللي بتتعامل مع جيميناي وكلود عارفين حاجه اسمها الكانفاس. الكانفاس مع جيميناي وتشات جي بي تي، الكانفاس نقدر نقول هي مساحه عمل بخلق بيها حاجات معينه، زي تولز بسيطه، زي خلينا نقول ويب ابس تخدمني في شغلي. دي بعض الحاجات اهي، مثلا زي PRD تو بروتوتايب، ان انا بجيب البي ار دي واحوله لبروتوتايب او يعني مشروع اولي. في عندي هنا حاجه اسمها رايتنج اديتور. انا ككنت لو انا مثلا كماركتنج ايجنسي وعندي الكونتنت رايترز اللي شغالين معايا، ممكن يعملوا حاجه اسمها رايتنج اديتور، ان هو بقى مش حاجه بقى بتكتب. ممكن الناس اللي بتعمل ريسيرش وتكتب مقالات والكلام ده ممكن تستعيد بتول زي دي، لكن انا ممكن اكيفها لشغلي انا في الماركتنج، انها تكتب لي كوبيز او تكتب لي كونتنت للشغل بتاعي كدرافتس مثلا، او حاجات انا اعدل عليها بعد كده. هلاقي هنا امثله كتير جدا لدرجه ان انا ممكن اعمل بيها العاب بسيطه كمان.
زي ما حضراتكم شايفين دي كلها امثله ممكن استعين بيها. طيب وهنا بلاقي حاجه اسمها يور ارتيفاكتس، اللي هي الارتيفاكتس اللي انت كشريف بتقدر او كيوزر بتعملها، بتتسجل هنا تقدر توصل لها في اي وقت. اوكي، من هنا بعمل نيو ارتيفاكت، وكل اللي انا بعمله ان انا ممكن اختار الفئه بتاعتها apps and websites documents and templates games productivity tools، ايه اللي انا عايزه، او بضغط على كلمه ايه start from scratch واوصف هنا لكلود الحاجه اللي انا عايز اعملها. فخليني اوريكم مثال لارتيفاكت ممكن نعملها. سيبنا من الكلام ده خالص وهنكتب له هنا على طول كده البرومبت ده، هقول له create a campaign brief artifact in markdown for quarter 2 lead generation campaign on Meta Google ads include objectives ICP key messages. يبقى دي هتساعدني في ان انا اعمل ايه، اعمل campaign brief اللي انا عملته ده. فخلينا نشوف هيعملها ازاي. انا مجرد ما بديله الاوردر هو هيبدا يروح فاتح لي المساحه، هي دي المساحه اللي انا بسميها ايه، بسميها الارتيفاكت. دي زي مساحه عمل كده، عمل لي هنا الاوبجكتيف، الايديال كاستمر بروفايل اللي هو الاي سي بي، عمل لي هنا الكي مسجز، والchannels and targeting strategy. الchannels اللي احنا حددناها له اللي هي ميتا وجوجل ادز، وادي البادجت سبليت، بدأ يقسم لك البادجت. جوجل سيرش هتحط لها كذا، وجوجل جوجل اللي هو البي ماكس والديسبلاي والميتا هتحط لها كذا بادجت، والتوتال بتاعك كذا، وبدأ ايه يقسمها لك برضو شيرز، وكل اللي هو الكوارتر 2 توتال هيبقى كام من القصه دي. دي المانثلي بادجت، عمل لك تقسيمه اللي هي البادجت او الميزانيه الشهريه، والميزانيه اللي هتبقى في نهايه الربع الثاني، يعني الثلاث شهور هيبقوا كام. وادي الكي بي ايز اللي حضرتك هتتابع بيها تطور الكامبين، والتايم لاين هتمشي ازاي. عندك البري لانش حط لك تواريخه، وهتعمل ايه الاكتيفيتيز بتاعت كل تاريخ، السوفت لانش. ولانش يا جماعه مش لانش، عشان الجماعه بتوع العقارات اللي تعبنا باستخدام كلمه لانش. سكيل، وبعد كده الوين داون اند ريبورت. بعد كده الريسكس اند اللي هو الميتيجيشن. وبعد كده عندي الستيك هولدرز والاونر شيب. يعني اداني زي ما حضراتكم شايفين كامبين بريف. طبعا انا هو هنا طبعا عامل لي يعني زي نقدر نقول ايه يعني داتا ارتجاليه من عنده، لكن طبعا المفروض انا لما بكتب برومبت زي ده عشان هو يستخدم يعني بديله داتا تفصيليه عن اليوز كيس بتاعتي. لما بضغط بعد كده على كلمه ببلش اصبح دي جاهزه عندي، اقدر اعمل لها ببلش واخد اللينك بتاعها وابعته لاي حد يقدر يستخدمها او يشوفها. دي كده ايه واحده من اليوز كيسز اللي انا اقدر اعملها. اوكي طيب دي واحده من الحالات او الاستخدامات بتاعت الارتيفاكتس. خليني اعمل باك ونعمل نيو ارتيفاكت ونجرب حاجه ثانيه. هنا مثلا مثال تاني، هاجي اقول له ايه، حاجه بسيطه خالص. an interactive artifact for marketers, CEOs and entrepreneurs who want to turn rough ideas in high quality AI prompts. يبقى دي الارتيفاكت دي وظيفتها ان هي لما يكون عندك فكره بسيطه عاوز تستعين بالاي اي في الشغل بتاعك عليها، هو وظيفته ان هو هيحول الفكره دي لبرومبت قوي. بعد كده بدأ يسألني what is the core flow you have in mind، ايه الفكره الرئيسيه او الفلو الرئيسي اللي عندك. هقول له use user types a rough ideas AI refines into a polished prompt ولا step by step guided. انا هختار اول واحده وخلاص.
بعد كده بيقول لي what prompt formats should it support. انت ايه الفورماتس اللي عايز تستخدمها؟ لو انا هستخدم البرومبتس دي لللارج لانجوج موديل زي كلود، شات جي بي تي، جيميناي، هختار الاولى. هستخدمها للايمج جنريشن زي بنانو بنانا او ميد جيرني او غيرها، يبقى هختار الثانيه. هستخدمها كاد كوبي برومبت، لو انا هستخدمه كبرومبت اعمل بيه ادز او سوشيال ميديا كونتنت، ده برضو راجع لاستخدامي. فهختار الاولى مثلا واختار الثالثه. بعدين next what's the vibe. الفايب هنا عايز يقول لك ايه المود بتاع البرومبت اللي انت عايزه، يكون كلين اند مينيمال ولا بولد اند بريميوم ولا دارك مود تيكي. خلينا في الثاني. اخذ اجابات اسئلتي وبدا بعد كده يصمم او يحط البلان بتاعت الكلام ده. فبيقول لي البلان دي عجباك، نبدا ready to build this. هقول له go on. دي التول اللي طلعت لي اللي انا هقدر بيها اكتب الافكار بتاعتي او الفكره اللي عندي اهي your rough idea. تمام. فهقول له مثلا I want to create an ad for أو ad copy for a new product. من غير ما أقول له بقى إيه البرودكت. المفروض كنت أختار من هنا، هو مديني هنا two options. المفروض كنت أختار هنا ad copy الناحية التانية. طيب خلينا نرجع أجي هنا ونقول له هنا طبعا بيعد لي الحروف بتاعه الكتابه بتاعتي، بيديني عدد الحروف هنا. طبعا لو انا عايز اغير في الالوان، اغير في الواجهه، في خطا معين انا شايفه في طريقه الاستخدام، برجع اكتب الكلام ده هنا وهو بيعدل على طول. طبعا هنا ادي البرومبت الجديد. بيقول طبعا هنا عامل لي تكست هولدرز في التفاصيل اللي انا هكتبها انا بعد كده في البرومبت عشان يديني المنتج بتاعي بعد كده. ايه بقى البرودكت بنفيتس؟ البلاتفورم اللي انت هتنشر عليها الاد كوبي بتاعتك. create the ad copy with these components. هنا انا بقول بقى الاي اي لما اجي استخدم الكلام ده انا عايز هوك. الهوك ده هيكون first one and two sentences، والبادي هيكون 3 to 5 sentences، والكول تو اكشن والاديشنال ريكوايرمنتس بقى الحاجات اللي انا عايزها منك زياده. باخد الكلام ده كوبي من هنا واروح لتشات جي بي تي او بروح لجيميناي او كلود وادي له البرومبت ده بعد ما احط فيه التفاصيل بتاعتي، وهو يديني بقى الاد كوبي الجديده. سؤال حلو يا مستر محمد، سؤال عظيم. طيب هقف عند سؤالك لحظه، بما ان احنا بنتكلم من البدايه عن كلود وايه اللي مخلي كلود حاليا اقوى او افضل من جيميناي وتشات جي بي تي. كلود نقدر نقول هو واخد شخصيه الشخص العملي اللي بيجيب لك من الاخر وبينفذ لك الحاجه زي ما الكتاب بيقول. تشات جي بي تي بقى له فتره واخد دور الموظف الفزلوك اللي بيقعد يلف ويدور لحد ما ويتعبك لحد ما ينفذ المهمه، ويا ريته بينفذها على اكمل وجه. يعني بقى له فتره واقع شويه، تعبان في اداء. جيميناي تقدر تقول عنده حته فلسفه زايده من اللازم، بيتفلسف في الاداء. بس لو ظبطت الانستراكشنز بتاعته بيديك اداء كويس جدا. جيميناي خصوصا جيميناي 3.1، الناس اللي بتعتمد على جيميناي 3 اللي هو 3 فلاش خصوصا، اللي هو على المود لما بنفتح جيميناي بنلاقي عندنا فاست وثينكينج وبرو. جيميناي برو اللي هو 3.1 رائع ممتاز جدا، يكاد يكون راس براس مع كلود. كلود هنروح
لجانب ابعد شويه، اللي هو يتفوق على الجميع في البرمجه. عشان كده تلاقي العالم كله بيتكلم عن كلود كود اللي هو ده. عايز اقول لك ان كلود كود دلوقتي بشويه معرفه بسيطه بالبرمجه انت تقدر تبني مواقع وابلكيشنز وتقدر تعمل بيه حاجات يعني ما يقدرش يعملها معاك بالقوه دي وبالعمق ده تشات جي بي تي او جيميناي. متفوق جدا في جانب البرمجه. اتمنى اكون جاوبتك على السؤال. السيشن ان شاء الله مسجله يا استاذه شيماء. مقارنه ببربلكستي نقدر نقول ان هو واخد جانب البحث شويه. يعني تقدر تقول انك بربلكستي لو انت راجل بتعتمد على الابحاث وانك بتعمل ابحاث اكاديميه او شغلك قائم على تجميع معلومات، بربلكستي يكون افضل في الجانب ده. لكن ك تكست جنريشن ونقدر نقول برمجه وصناعه مواد اللي هي المالتي ميديا والكلام ده، مش بيربلكستي الافضل. وان كان هنلاقي ان اصلا بيربلكستي واخد قدراته اصلا من النماذج دي كلها، مجمع اي بي ايز من الحاجات دي كلها مع بعض، وبيديك يعني زي ما نقول ايه، واخد وصله من تشات جي بي تي، وصله من جيميناي، وصله من كلود، عشان يديك الاداء بتاعه في الاخر. ما زال جروك متاخر شويه. ما زال يعني جروك شويه برضو متفوق في جانب البحث والترندات والحاجات اللي هو تقدر تاخد منه ترندات. بيعمل صور حلو، بيعمل فيديوز مختصرة بشكل كويس، لكن ما زال مش هو التوب في الجانب العملي. برضه يا جماعة أنا ما بقولش إن خليك مقتصر ورابط نفسك وقيد نفسك بأداة واحدة. اشتغل، خلينا نعمل دي ببلش، اشتغل وجرب الادوات كلها، والاداه اللي انت تلاقيها ضابطه في تاسك معين اشتغل عليها. يعني ما تقيدش نفسك. انا ما بعرفش اشتغل غير على كلود وخلاص، هو انا مرتبط بكلود. ما بعرفش اشتغل على تشات جي بي تي فهفضل جوه تشات جي بي تي. بتفوت على نفسك حاجات كتير جدا كويسه. ممكن نعمل منه فيديو. كلود ما بيعملش فيديوز او صور، لكن جروك بيحرك الصور بيحولها لفيديو. الفيديو بقى الفيديوهات اللي هي ايه، 6 ثواني 7 ثواني، مش الفيديوهات اللي احنا بنتكلم يعني 10 دقائق وربع ساعه والكلام ده. الاي اي تولز بتاعه الفيديو جنريشن كلها بتلاقيها بتتكلم في 10 ثواني ماكسيمم 15 ثانيه. اعلى موديل وصل دلوقتي اللي هو الصيني ده كان اسمه سي دانس تقريبا او سي دريم، مش فاكر والله اسمه ايه بالظبط. هو اعلى حاجه وصلت 15 ثانيه دلوقتي. طيب هاخد اسئله في نهايه المحاضره ان شاء الله. ف سيدانس، الله ينور عليك يا باشمهندس. ارجع بعد كده. ديب سيك كنموذج مجاني اداؤه مقبول، لكن لا يقارن حتى الان بالنماذج المدفوعه زي جيميناي وكلود. لكن في البرمجه اداؤه كويس برضه. طيب هرجع هنا لجزئيه انا فوتها، اللي هي الكاستمايز. لو لاحظتوا في الاعدادات، لما كنا في الاعدادات من شويه اضغط على كلمه كاستمايز، كنا مرينا على حاجه اسمها سكيلز وكونكتورز. السكيلز دي وقلت لكم شبهتها بما يسمى بالجي بي تيز في تشات جي بي تي، وما يسمى بالجيم في جيميناي. خليني اوريكم مثال على حاجه كنت عملتها في محاضره لمدرسين. عملت لهم حاجه اسمها ليسن بلان. ليسن بلان جنريتور دي هي وظيفتها ان انت بتدي له اسم الدرس او صوره من الدرس اللي في الكتاب، وهو يعمل عليها خطه كامله. اوكي. فالليسن بلان جنريتور ده، دي التعليمات بتاعته والطريقه اللي هو بيشتغل بيها. لما باجي هنا بضغط بفعلها من هنا عشان تسمع معايا هناك. لما باجي هنا اضغط على الثلاث نقط دول واقول له تراي ان تشات، بيروح فاتح لي الشات وكاتب لي هنا. مشكله السكيلز في كلود انها لازم يكون ليها تريجر. تريجر ده يعني ايه؟ يعني جمله تستدعي السكيل دي عشان تشتغل. فهتلاقي دايما كل السكيلز بتبدا ب Hey Claude, can you make something amazing with my، وتذكر اسم السكيل اللي انت عاملها
بنفس الحروف بالظبط. يعني لما ارجع هنا للسكيلز هلاقي دي مكتوبه ازاي؟ lesson plan generator، في هنا في داشز بين كل كلمه والتانيه. لو كتبتها كده هتمشي صح، غلطت مش هيستدعيها. دي مشكله في كلود، ان شاء الله يعني يخلصونا منها ويبقى في قدره لاستخدام السكيلز بشكل افضل من كده. طيب عشان استخدم السكيلز في عندي حاجه هنا اسمها سكيل كرييتور. سكيل كرييتور دي لازم اتاكد ان انا مفعلها، وبعد كده بروح للواجهه الرئيسيه في الشات العاديه، هقول له بس ايه let's create a new skill with skill creator. يبقى انا كده حطيت له الايه التريجر، او ضغطت على الزناد اللي هيشغل السكيل كرييتور. طيب بيقول لي هنا Great, I've read the creator skill. Now let's figure out what skill do you want to build. ايه السكيل اللي انت عايز تبنيها؟ احنا قلنا السكيل وظيفتها انها زي الكاستم جي بي تي او الكاستم جيم، ان هي بتقوم بمهمه محدده من خلال داتا معينه بديها لها. فهقول له انا عايز ايه؟ I want اللي كنت، هل ممكن اخد الانستراكشنز؟ طبعا ممكن، كنت لسه هقول الكلام ده. فهقول له ايه؟ I want to create a skill that helps me plan my marketing campaigns. يبقى انا هنا ايه وظيفه السكيل دي؟ ان هي هتساعدني في تخطيط الحملات التسويقيه بتاعتي. السؤال اللي كتبه الاستاذ محمد المصري ممتاز جدا، بيقول لي هل ممكن اخد الانستراكشنز اللي كنت عامل بيها جي بي تي واعمل بيها سكيل؟ ممكن جدا، وهوضح ده عشان برضو الناس اللي مش فاهمه الجزئيه دي. بس خلينا اكمل الخطوات دي وهرجع للسؤال ده. طيب هقول له اتفضل. طبعا انا بستخدم هنا سونيت 4.6، لان لو استخدمت كلود اوبوس 4.6 ده النموذج الاعلى، فبياخد وقت في التحليل اكتر، بيستهلك توكنز اكتر. فخلينا في الخفيف ده عشان ما يستهلكش معانا وقت كتير. طيب بيقول لي what are you mainly marketing؟ ايه السوق بتاعك اللي انت بتسوق له او الماركتنج؟ فخليني مثلا اقول له educational content، عايزك تعمل لي فول كامبين بلان، وعايزك تعمل لي كونتنت ايدياز، ومثلا لو انا عايزه يعمل لي ايميل او مسج تمبلتس. بشوف بقى الحاجات اللي انا عايزها، اقول له نيكست. طيب how much do you want to input each time you use the skill؟ ايه الكونتنت اللي انت هتديه لي كل مره عشان ابدا اعمل لك البلان؟ فهقول له مثلا انا هدي لك بس اسم البرودكت والسيرفيس نيم، اوكي، وانت بقى تكمل الباقي. ولا اعمل لك شورت بريف فيه الاودينس والجول والتايم فريم، ولا provide detailed context each time؟ طبعا الاخيره هي اللي تديني النتيجه الافضل. اوكي طيب هقول له اتفضل. هنشوف دلوقتي، بس خليها تكمل يا مستر اشرف. طيب ايه الشانلز اللي هتشتغل عليها الكامبين بتاعتك؟ على يوتيوب، لينكدين، انستجرام، فيسبوك. خلينا نختار مثلا انستجرام فيسبوك سريعا كده. طيب واتس يور تيبيكال كامبين لينث؟ انت دايما الكامبين بتاعتك مدتها بتكون قد ايه؟ خلينا نقول له مثلا 1 month. طيب هو از يور برايمري اودينس؟ بما ان احنا بنسوق منتجات تعليميه، فالبرايمري اودينس بتاعك هيكون مين؟ فممكن اقول له depends on the campaign، وهيسالني عليها كل مره لما اجي اطلب منه بلان. ولا نقول له teachers and educators، ولا corporate professionals، ولا both equally؟ ممكن نقول له ايه teachers and educators.
بدأ هنا يبني السكيل. الانستراكشنز بقى وهو بيبني، خلينا نروح لتشات جي بي تي. اكسبلور جي بي تيز. هاجي هنا مثلا على ماي جي بي تيز. اختار ده مثلا، اقول له edit. دي الانستراكشنز بتاعتي اللي كان يقصدها استاذ محمد المصري. هنا ممكن دي اخدها كده كلها كوبي كده، وارجع لكلود، وانا بقول له عايزين نبني سكيل فوق بقى اول اوردر خالص، I want to create a skill عشان تعمل لي كذا كذا كذا. هروح جاي حاطط الانستراكشنز دي بيست، فهو هيروح واخدها حاطط كل الانستراكشنز دي في الحسبان. وبعد كده بقى هلاقي الاسئله اللي هو بيسالها لي هنا بدات ايه تقل اصلا، لانه خد انستراكشنز تفصيليه في الاول. اوكي، دي الطريقه اللي انا بضيف بيها الانستراكشن. طيب هنا هو خلص السكيل بتاعتي. ميزه كلاود ان هو بيسمح لي ان انا اعمل داونلود للسكيل دي وابعتها كملف لاي حد عنده كلاود اكونت يستخدمها. اوكي. وهنا طبعا بيقول لي هنا copy to your skills. copy to your skills يعني ايه؟ هيروح يضيفها للسكيلز بتاعتي. تعالوا كده لو ضغطنا على كلمه مانج اللي ظهرت فوق هنا، ادي السكيلز ظهر لي فيها مين؟ ادي الماركتنج كامبين بلانر. طبعا هنا ظاهره في ماي سكيلز. طيب ارجع بقى كده هقول له try in chat، نجربها في الشات. نفس الكلام اهو، can you make something amazing with وماركتنج كامبين بلانر. طب انا مش عاجبني الاسم بتاع السكيل دي، ارجع اضغط هنا على الثلاث نقط دي edit with cloud، غير فيها زي ما انت عايز، مفيش اي مشكله خالص. اقدر ابعته لحد كده، اقدر ابعته لحد عنده حساب كلود. اقدر ابعته لاي حد عنده حساب كلود. ممكن اعمل لها من هنا داونلود كده اهو، بينزل لي ملف اسمه ايه؟ ماركتنج كامبين بلانر دوت سكيلز، واعمل له سيف. واي حد هيروح هيضغط على الملف ده هيفتح في كلود ويعمل سيت اب للسكيل دي عنده ويقدر يستخدمها عادي، مفيش اي مشكله. آه ما اقدرش احمله عندي اللي هو ايه؟ لا تقصدي ملف الكامبين اللي هو هيعملها بعد كده. لو متاح عندي كاستم جي بي دي هقدر تنقله على كلود بالطريقه اللي انا شرحتها دلوقتي يا مس شيماء، اللي هو فكره ان انا اخد الانستراكشنز كوبي واجي اطلب من كلود يعمل لي سكيل بالانستراكشنز دي، فاصبح عندي نسخه من نفس الكاستم جي بي تي اللي كان على كلود. هنا هقول له هي كلود، عايزين نعمل حاجه بالماركتنج كامبين بلانر، واقول له يلا بينا. انا دلوقتي جوه السكيل اهو يا باشمهندس اشرف. كان عندك سؤال هل يقدر ارفع له ملفات؟ انا جوه السكيل اهي، اقدر من هنا اضغط وارفع ملفات واخلي السكيل تشتغل من خلالها. تمام، ده متاح جدا جوه السكيل. ده متاح عندي كاستم جي بي تي، هل اقدر انقله؟ دي جاوبت عليها. هو دلوقتي المفروض ان هو بيبني الكامبين بلان. خليه يخلص براحته عشان ننتقل للجزء اللي بعد كده اللي هو كلود كو وورك. ادي الكامبين بلانر بتاعتنا ك آه، نقدر نقول ايه، عمل لي
عملها لي ك ابلكيشن ارتيفاكت، يعني السكيل حولت الطلب بتاعي الارتيفاكت. وبعدين بيقول لي هنا حط بقى ايه الحاجه اللي انت عايز تشتغل عليها. بيقول لي هنا 4 ويك اي اي فور تيتشرز اونلاين، فهقول له مثلا كو ورك، لا مش متوفر في النسخه المجانيه للاسف. فهقول له مثلا 4 week training course for teachers on، ان احنا قلنا احنا بنبيع educational products. فهنقول له بقى يعمل لنا كامبين لكورس AI tools for teachers. خلينا نشوف بقى هيعمل لنا ازاي الكلام ده. هو حتى مديني هنا بعض السجستشنز تحت اللي ممكن استخدمها. مش عارف ايه المشكلة، فممكن نقول له هنا ايه there is، او ناخد دي كده copy. دي برضه فرصة ان احنا لما يظهر لنا اخطاء نقول له ازاي يعدلها. اقول له there is an error، احط له صورة الخطأ وهو يبدأ يعمل تشيك على الكود. طيب المفروض ان هنا خلص، نجرب تاني. ادي الكامبين بلان، عمل لي هنا الجول والاودينس، وادي الكي مسجز، عمل لي هنا 4 ويك كونتنت كالندر. تمام. انا ممكن اطلب منه بقى وانا ببني السكيل او ببني الارتيفاكت دي ان هو يعمل لي الحاجه دي انها تبقى قابله ان انا اعمل لها اكسبورت للاكسل شيت. فهقول له ايه add a feature to export the plan in an Excel sheet. طيب نجرب تاني ونشوف بعد ما اضفنا الفيتشر بتاعت الاكسبورت. حاجة حصلت وقفت التول. طيب مرة تانية. اوبن ان انتي جرافيتي دي اللي هو التول بتاعت جوجل الخاصة بالبرمجة، حاجة شبه كلود كود كده. لو انا ضغطت عليها هيفتح لي التول دي بحيث ان انا اقدر اعمل التول دي كويب اب، ويب اب مستقل اقدر استخدمه بعيدا عن كلود بقى بعد كده. يبقى عندي صفحة ويب كده جاهزة، دي وظيفتها. تاني اللي هي اخر حاجة قلتها، لو انا عاوز احول دي لويب ابلكيشن بضغط على كلمه، طبعا ده عشان انا عامل سيت اب عندي لانتي جرافيتي بتاع جوجل. فهنا هضغط على كلمه اوبن ان انتي جرافيتي، هيروح فاتح لي الابلكيشن بتاع جوجل اللي هو ده. هنا بقى فتح لي الكود. اوكي.
فتح لي الكود هنا عشان اقدر بقى اكمل انا عليه شغل. دي حته يعني ادفانسد شويه للناس المبرمجين. وهنا طبعا بقدر اتكلم بقى مع جيميناي، طبعا عشان لازم اعمل لوجن وذ جوجل عشان اتكلم مع جيميناي في تنفيذ بقى الكود ده وتحويله لصفحه ويب مستقله واعمل لها هوستنج على اي هوستنج بروفايدر، ويبقى عندي الويب ابلكيشن. بس يعني مش حاجه ملهاش داعي ان احنا ننفذها غير لو احنا عايزين نعمل بقى بروجكت مختلف. طبعا هنا عمل لي الكامبين اهو يا جماعه، وهنا اقدر اعمل اكسبورت تو اكسل واحولها لملف اهو اكسل، فاصبح عندي الكامبين بتاعتي دلوقتي في ملف اكسل. اقدر هنا اروح للداونلودز، ادي ملف الاكسل اللي نزل عندي. هكتب ده ملف الاكسل اللي نزل بالكامبين. الاوبجيكتيف طبعا اللي هو وات الجول والاودينس والبلاتفورمز اللي هشتغل عليها والكي مسجز، كل حاجه كانت موجوده هناك نقلها لي هنا في الاكسل شيت. ده بقى الاكسل شيت او الملف اللي انا اقدر بقى ابعته لزمايلي. تمام. فاحنا كده عملنا كامبين بلانر بيدينا الكامبين بكل تفاصيلها بناء على الداتا اللي انا بديها له في تخص المنتج بتاعي والاودينس والبادجت وكل القصه دي. انتقل بعد كده الجزئيه الثانيه في كلود، وهو الكلود كو ورك، ودي مش موجوده في نقدر نقول في النسخه المجانيه. كلود كو ورك هو اداه بستخدمها عشان اتحكم بيها في حاجات بره كلود كنوع من الاوتوميشن. يعني انا دلوقتي خليني اديكم امثله بسيطه. هنا مثلا اقدر اعمل كاستمايزيشن واخلق. انا دلوقتي ماليش علاقه بالسكيلز والحاجات اللي هنا بتاعت الشات. انا هنا بقدر اعمل سكيلز جديده لكو ورك نفسه. طيب خلينا اجرب امثله بسيطه. ان انا هنا هاجي مثلا اختار، هنا بختار ملف او فولدر معين اخلي كلود يشتغل جواه. ايه هي اللي يتم استخدامها في الداتا انتري؟ معلش يا مستر محمد. كوورك، اه ممكن جدا. يعني خلينا نشوف مع بعض دلوقتي وخلي الاسئله للاخر. دلوقتي مثلا هديكم ابسط استخدام خالص. انا عندي هنا مثلا الفولدر ده جواه 69 ملف ما بين بي دي افز وفيديوز ومش عارف ايه. فانا هديله اكسس على الملف ده. بيقول لي انت عايزني الاكسس ده او تسمح لي بالوصول حالا في الجلسه دي بس ولا اولويز؟ برضه ده يرجع لاختيار. كلود ما بيسمحش، البرايفسي بوليسي بتاعته ما بيسمحش، الشركه ما بتسمحلوش ان هو يبص بره الفولدر اللي انت اديته الاذن يبص فيه. يعني مش هيبص على اي حاجه تانية في جهازك. هقول له allow once، وبعد كده هقول له ايه؟ امر بسيط خالص. I need you to organize yeah, uh, the content of this folder. Let's go. طبعا كالعادة هيبدأ يسألني شوية أسئلة، وادي هنا الخطة بتاعته اللي هيمشي عليها، البروجرس بتاعه. هو دلوقتي بيبص على الملف يشوف ايه اللي هيتم فيه او ايه اللي هيشتغل عليه ازاي. هو هنا بيكتب كومنتس او بيستخدم خاصية التيرمينال بتاعة الجهاز عشان يكتب اوامر تتنفذ على الكمبيوتر. طبعا هنا بيقول انت عايز الترتيب يتم ازاي؟ باي اودينس، باي فايل تايب بنوعيه الملف، ولا جاست كلين اب تو ذا روت يعني نظفها انت بمزاجك. فهقول له مثلا باي فايل تايب. انا عايز اوريكم الملف اللي هو شغال عليه اللي هو ده. اوريكم الشكل قبل وبعد.
ده شكل الملف كده، ده الفولدر. اوكي، حاجات كتير كده مبعثرة. فخلينا نشوف هيعمل ايه بعد ما يخلص. ربنا يبارك فيكم. طبعا هنا بيقول لي root files only recommended ولا everything، انت عايزه يشتغل على الملفات بس ولا كل المحتوى اللي موجود؟ هقول له everything. الموضوع بياخد وقت شوية بس نتيجته رهيبة. ده بيساعد بقى الناس اللي شغلها كتير وتلاقي عندها الديسكتوب بقى او الملفات بتاعتها يمين وشرق وغرب وفوق وتحت، فالموضوع ده بيريح كتير. من استخدامات كوورك كمان ان انا ممكن اربطه بالجيميل بتاعي واخليه يقرا الايميلات ويجهز لي ردود عليها. ده هيوفر عليا وقت كبير جدا في متابعة الايميل وصياغة الردود. طبعا هو بيصيغ الردود مش بيبعتها، بيصيغها وبيعمل لها درافت زي ما هنشوف دلوقتي. المشكله كوورك ده متاح في ابلكيشن الديسكتوب، فانا مش عارف افتح في البراوزر عشان اقول لكم نروح نفتح نسخه تانية على البراوزر ونجرب فيها على ما ده يخلص. فللاسف ده مش متاح لانه متاح في الابلكيشن بتاع الديسكتوب فقط، مش متاح في المتصفح. طبعا هنا بيقول لي allow Claude to permanently delete files in your AI material folder during this task. تسمح له ان هو يحذف ملفات من التاسك دي، لانه احيانا وهو شغال بيلاقي duplicated files، ملفات مكرره، فيحذفها ولا لا. فانا تحسبا لاي اخطاء هقول له ديناي، مع ان هو لما يحذفها هتروح في التراش واقدر ارجعها مره ثانيه. بدا هنا بقى يعمل لي احصائيه بالملفات. قال لي عندك بي دي اف 96 ملف، عندك وورد 78، برزنتيشنز 7، ايمجز 34، الفيديوز 11. اوكي، بيقول لي هنا a couple of notes files that had the same name، في عندك ملفين بنفس الاسم. اوكي، جايين من فولدرين مختلفين were renamed، تم إعادة تسميتهم with the original folder as a prefix، وإضافة اسم الفولدر الأصلي. يعني هو لقى فيه ملفين بنفس الاسم ومحطوطين في فولدرين مختلفين، فعشان أنا ما اتلخبطش لما أجي أراجع راح حاطط اسم الفولدر الأساسي اللي بره في بداية الاسم، عمل رينيم للملف وحط الاسم الأساسي بره. تعالوا بقى نشوف النتيجة بعد التنظيم. كل الملفات اللي كانت بره عمل لي هنا فولدر اسمه بي دي افز، جمع فيه البي دي اف. هنا فولدر للبرزنتيشنز، فولدر للبرومبت فريم وركس، فولدر للفيديوز والاوديوز، وفولدر للايمجز، وادي عمل لي فولدر كمان للاذر فايلز اللي هي بقى الملفات اللي ايه، زي ملفات هنا جيسون، ملفات المضغوطه، الزايب فايلز وغيرها. يعني من الملفات اللي هي ما يقدرش يصنفها بي دي افز او برزنتيشنز او وورد دوكيومنتس. وادي الوورد دوكيومنتس جمعهم لي هنا لوحدهم. دي كانت نتيجة استخدام كوورك لتنظيم الملفات. دي أحد الاستخدامات. طبعا الموضوع مفتوح، تقدروا تجربوا براحتكم. هجرب معاكم استخدام تاني بس عشان ما اطولش عليكم اكتر من كده. لو انا جيت عاوز اربط كوورك بالجيميل، تمام، مهم جدا ان انا اروح اعمل سيت اب ل فين كده، عايز افتح كروم. طيب انا مش عارف اعمل لها سيت اب على بريف ولا لا. اللي هي دي الاكستنشن بتاعت كلود، دي بعمل لها سيت اب الاول على على كروم او على سوري، او على بريف او على ايدج، كل المتصفحات المبنيه على كروم. يعمل ملف وورد او اكسل ويقوم بالكتابه عليهم. ما احنا عملنا ملف اكسل دلوقتي وخليناه الخطه اللي هو كتبها حطها في ملف اكسل. نفس الكلام مع الوورد والبي دي اف، يقدر يعمل الكلام ده عادي جدا. فخلينا اقول له هنا ايه، تشيك
the last email I received on my Gmail and draft a reply. والأفضل كنت فتحت نيو شات، بس خلينا نجرب معاه. قال لي هنا أنت محتاج تعمل كونكشن مع الجيميل، فأقول له ريكونكت. هيفتح لي الصفحة اللي هأعمل منها confirmation. دي أقول له continue. اختار بقى الجيميل بتاعك اللي انت عاوز اعمل لك الكلام ده معاه. فانا هختار اي ايميل غير اساسي بس نجرب عليه، من الحاجات اللي انا بشترك فيها في المواقع الكتير. تمام، شكرا. اقول له continue. هنا طبعا لازم احدد ان هو يقدر يشوف الرسائل ويمانج الانبوكس بتاعي. خلاص كده عملنا الربط. كلاود اكستنشن على كوميت، بصراحه ما جربتش. لو كوميت انا مش فاكر بصراحه كوميت بيقبل الكروم، لو بيقبل الاكستنشنز بتاعت كروم بشكل عام فاقدر اضيفها عادي، ما فيش مشكله. كده كونكتد، نديله الامر مره ثانيه. انا هفتح نيو شات عشان اللخبطه دي. خدوا بالكم كلاود سوري كوورك بيبقى تقيل شويه، لانه بيشتغل بره كلود. فطبعا كون ان هو بيشتغل بره كلود دي بتخليه تقيل شويه في الاستخدام. بيقول لي هنا بيقول لي طيب your most recent email is a security alert from Google. It is not automated in notification about Cloud for Gmail being. طيب بيقول لي انت عندك طب would you like me to look at the next real email. ماشي، هقول له طيب هو لقى ان الايميل الاخير كان notification security notification من جوجل، اللي هي تقريبا وصلت دلوقتي واحنا بنعمل ساين ان على كلود. فهنقول له اعمل، شوف الايميل، شوف اخر ايميل حقيقي غيره. طيب يقول لي هنا there don't appear to be any recent emails. طيب هو لان انا ما بستخدمش الايميل ده غير في التسجيل على المواقع، فهو مش لاقي حاجه مش لاقي حاجه تملى العين. فبقول لي طيب نحب ندور في ملف مختلف. هي الفكره بس ان هو دلوقتي زي ما حضراتكم شايفين، انا بوريكم الفكره ان انا كلود يقدر يوصل للايميل ويقرا الحاجات اللي عليه. ما انا برضو، ما انا ناصح برضو يا عم احمد، مش هخليه يروح يبص في الايميل الاساسي. طيب فدي حاجات برضو ممكن نستفيد منها في الايميلات بتاعت الشغل. طيب انا كده خلصت، اعتقد ان الحمد لله مش ناسي حاجه في النقط اللي انا كنت كاتبها. نقطه وحيده مهمه خصوصا للكوبي رايترز والكونتنت رايترز. اي نسخه محدوده في اي اي موديل، سوري، اي نسخه مجانيه في اي اي موديل هتلاقيها محدوده. فيعني ده شيء لازم تكون واخد بالك منه وانت بتستخدم النسخه المجانيه، ان في اي لحظه وانت في وسط شغلك هتلاقي قفشت عليك. فناخد يعني طالما شغل واكل عيش، نحاول ان احنا ندفع على قد ما نقدر يا جماعه. في حاجه نسيتها، اللي هو خلينا نرجع للشات. في عندي حاجه هنا اسمها رايتنج ستايل. لما بضغط على علامه البلس هنا في حاجه اسمها ستايل. الستايل ده بختار اسلوب الكتابه اللي انا عاوز جيميناي يرد بيه او يتكلم بيه. اوكي. فانا عندي القدره هنا ان انا اعمل كرييشن للسلايد بتاعي، سوري، للستايل بتاعي. لو انا بكتب بستايل معين باجي هنا بضغط بلس
use styles create and edit styles. وباجي هنا عندي بقى في حاجات خاصه بالليرنينج، في حاجه مثلا اللي هو الكونسايز او الحاجات المختصره، الاكسبلاناتوري الحاجات اللي بيبقى فيها اسلوب شرح شويه، الفورمال اللي مش عارف ايه. طيب تعالى نضغط على كلمه كرييت كاستم ستايل دي. من هنا بقدر اضيف الملف فيه سامبل من الحاجات اللي انا عايز كلود يكتب زيها بنفس اسلوبها. اما ان انا احملها كملف من عندي من على الجهاز كبي دي اف او باوربوينت سوري او وورد في السامبلز دي، او ان انا احطها له هنا، اضغط على كلمه بيست واحطها هنا. مجرد ما بحط السامبل ده، لو انا مثلا جبت اي سامبل من دلوقتي، فتحت مثلا فيسبوك وجبت منه اي نص، خلينا، طب ما بنروح لاي ام اف ان دي نسرق من عندهم حاجه. حتى صفحتهم مش عايزه تحمل. ايه البوستات المختصره دي كلها؟ طيب حلو ده. تعالوا ناخد البوست ده كده اللي هم كاتبينه، السحور. السحور عمره ما كان علشان خطة سريعة. هنحط البوست زي ما هو. ممكن طبعا الافضل ان انا اختار اي اكتر من سامبل عشان وهو بيحللهم يفهم الشخص ده او المارك البراند ده طريقة كتابته او الهوية بتاعته في الكتابة عاملة ازاي، فبحط له اكتر من سامبل وبضغط على كلمة create style. هو بيبتدي يعمل تحليل للكتابة. بعد ما بيعمل التحليل ده بيديني وصف لطريقة الكتابة. ليه ايرور؟ طيب خلينا نشيل ده كده ونجرب تاني. ايه الرخامة دي؟ طيب انا هفتح كلود من البراوزر واجربها. بالمناسبة الموضوع الستايل ده متاح في النسخة المجانية عادي. create custom style و paste text. والافضل طبعا ان انا ارفع له ملف فيه samples اقول له create style. برضه نفس المشكلة. المشكلة هنا مش في طول النص، لان انا مستخدم معاه قبل كده نصوص اطول من كده بكتير، بس ما اعرفش. طيب خليني احطها في ملف وورد وارفعه له. save as. طيب معرفش ايه مشكلتها النهارده في موضوع الاخطاء ده. لا قابل يعمل بملف ولا قابل يعمل بتكست على طول دايركت. بس هي شغاله، يعني هي يعني اخطاء تقنيه متكرره بتحصل كتير، بس هو الموضوع شغال. فاستاذنكم بقى انتوا تبقوا تجربوه. هي الفكره ان انت بيبقى مضاف عندك هنا في القائمه بتاعه الستايل، مضاف ليك ستايل هنا من ضمن الحاجات دي، وتقدر بعد كده بقى تكتب بالطريقه بتاعته كنوع من توفير الوقت والمجهود عليك في كتابه الكوبيز او الكونتنت بتاع براند معين. فانت وفرت على نفسك مجهود كبير في انك تلتزم بالتون بتاعت البراند ده. كل ما تيجي تكتب تقعد يعني ايه، تاخد منك وقت ومجهود في صياغه الكونتنت بالشكل ده. هيبقى باقي عليك انت تضيف اللمسه بتاعتك او تعدل عليه في النهايه.